هي الغنية رح تدبك عليهم كأول مرحلة. وهيك تقريبا. صراحة كرياضة كتير جميلة، أنا شخصيا ما بحبها، أنا بحب وأنت صراحة إنه إنسان أنا لا عجقتنا خلص بلا سؤال إنه إيه يعني إنه الإنسان بيغلط. لا لا عن جد عن جد الإنسان بيغلط، الإنسان مرة بيخيب، مرة بيصيب، مرة بيطلع معصب، بالأخص بزمن ال social media إنه الجمهور عم بيعاشر الفنان أكتر، عم بيشوفه كل يوم وبكل حالاته النفسية. ف إنه مرة رايق، مرة مستفز من شي، مرة هب عليه الرومانسية، مرة بيغلط بحق حدا، مرة بينغلط بحقه. يعني الغلط ما بيخوفني أبدا دام عندي قدرة إني أتعلم منه. وأنت عندك قدرة؟ What's your favorite food؟ الجو وهيك. وانت؟ لا انت عاكس السؤال توبرني. TikTokers قرروا يصيروا الشامي بس ما بعرف ليه. وهيك طمنا.